عندك مليون، شنو تقدر تشري لك؟ اش من سيارة، اش من نوع؟ شديتي البيرمي لأول مرة وحير اش من نوع غادي تشري؟ هاد الفيديو ان شاء الله مخصص للمبتدئين والناس اللي عندهم مليون في جيبهم وبغاو يشريو سيارة فاش يتعلموا السياقة ولا فاش يهزوا وليداتهم. بالنسبة لهاد السيارات الخوت، الثمن ديالهم كيتراوح ما بين مليون وشي شوية على حسب النقا. الا كنتي ما مشتركش في القناه، دخل دابا اشترك في القناه، فعل زر الجرس، دير واحد لايك ان شاء الله باش نستمروا. كثروا الخوت من لايك باش نتبع لكم هاد السلسله ان شاء الله. هاد السياره الاولى اللي غادي نتحدثوا عليها اليوم هي البيجو 205. بالنسبه لهاد 205 فيها ليسونس وفيها المازوت 6 ديال الخيل، وكتخلص في الضريبه 350 درهم في ليسونس و700 درهم في المازوت. الموديلات ديال هاد السيارة من 1982 حتى ل 1987 الفاز الأول، والفاز الثاني من 1988 حتى ل 1998. والمميزات ديال هاد السيارة أنها اقتصادية في ليسونس واقتصادية حتى في المازوت، والبياس ديالها موجود ورخيص ومطلوبة في السوق المغربية. والثمن ديالها كيبدا من 12000 درهم حتى ل 35 ألف درهم. ولكن انت عندك مليون، اش من نوع في الدوسونساك اللي تقدر تشري لك؟ غتشري لك الفاز من 1982 حتى ل 1987، وغادي تاخدها يا اما 8 ديال الخيل ولا 6 ديال الخيل، اما موتور سامبا ولا موتور جونيور. هادو هما الانواع اللي كاينين في الدوسونسانك. شي وحيدة نقية شوية غتاخدها بديك 12000 درهم حتى 15000 درهم. ودابا غندوزو للسيارة الثانية اللي معانا هي السوبر 5. هاد السيارة حتى هي فيها المازوت وفيها ليسونس، وليسونس كتقدر تلقى فيها 8 ديال الخيل وتقدر تلقى 6 ديال الخيل. 8 ديال الخيل كتخلص 650 درهم في الضريبة السنوية، و6 ديال الخيل كتخلص 350 درهم في الضريبة السنوية. بالنسبة للمازوت كتكون ناقصة شي شوية لأن السيارة صغيرة، الموتور كبير شوية، كيكون الكاروسري تياكل العصا شوية، ماشي بحال ليسونس كتكون باقا شادة. وتيكون مع السيارة قديمة شوية، موديل ديال الثمانينات. خاصكم تاخدو ليسونس شي وحيدة ديك 12000 درهم، 10000 درهم حتى 15000 درهم، تاخد لك شي وحدة نقية. ودابا ندوزو للسيارة الثالثة اللي تقدر تاخدها بمليون حتى المليون ونص، هي الفيات اونو. هاد الفيات اونو الموديلات اللي فيها من 1985 حتى ل 1996. هادو هما الموديلات اللي تقدر تاخد ب10000 درهم حتى ل 15000 درهم. وغادي نتلقاو حتى موديل 2004 حتى الموديل 2005. هادو غادي تلقاهم برازيليين، ما تشريوهمش الخوت، واخا تلقاوهم غير ب 6000 درهم 7000 درهم ما تشريوهاش. لومبان فيها كتير والبياس ديالها قليل. برازيليا هو الموديل اللي تيكون فوق 2004 ما تشريهاش. اللهم تاخد وحده لاسيان افضل لك، بياس موجود، مونتاج طاليان، وحتى البيع ديالها مطلوبه في البيع. العيوب ديال هاد الفيات اونو هو البوراج، كيقيس النوامر ديال الساسي وكيتبوري السياره الا كانت ما مهلياش. يعني غادي تحضي من البوراج، النوامر يكونوا مزيانين، قضي الغرض، البياس موجود ورخيص، ومن افضل السيارات اللي كننصح بهم المبتدئين. دابا ندوزو البيجو 309. هاد السياره ايكونوميك اقتصاديه، فيها المازوت وفيها ليسونس. حنا عندنا كنتحدثوا على مليون وشي شويه، مليون و40 الف حتى المليون ونص. غادي تاخدو ليسونس لان ليسونس رخص من المازوت، وحتى المازوت راه فيه النقا، ولكن فيه اغلبيه لومبان. الا خديتيها رخيصه، الا بغيتي تاخدها بمليون ولا مليون ونص، راه غتاخدها عيانه. افضل غتاخد لك ليسونس. كاين فيها 8 ديال الخيل وكاين فيها 6 ديال الخيل. والمشكل اللي تيكون فيها 309 كتكون فيها شويه ديال السخونيه، ردوا البال من السخونيه. وحتى هي راه عمليه، البياس ديالها موجود ورخيص،
وتقدروا تاخدوها ما بين 10,000 درهم حتى ل 15,000 درهم. لكن الخوت هاد السيارات اللي تيكونوا ديال مليون حتى المليون ونص راه قليل فيهم شويه النقا، يعني ضروري خصك تقلب مزيان. ودابا ندوزو للسياره ليرناف. هاد السياره حتى هي مطلوبه في السوق المغربيه، كيسولوا عليها الناس بزاف لان فيها موتور مزيان، موتور صادق اللي كيركب بزاف ديال السيارات بحال الميغان. السياره عمليه، بيس موجود ورخيص، والريباراسيون ديالو ساهله. كتلقى فيها حتى هي المازوت وليسونس، وكذلك كتلقى فيها 8 ديال الخيل، وكتلقى 6 ديال الخيل. الا لقيتي 6 ديال الخيل افضل، الوريقات تيكونوا رخاص. وبالنسبه للثمن ديالهم كيتراوح ما بين 10,000 درهم حتى ل 15,000 درهم بالنسبه لليسونس. اما المازوت كتقدر تلقاها حتى ديال 2 المليون. ودابا ندوزو لواحد السياره المانيه الصنع، هادي فولكسفاغن غولف 1. اول سيري ديال الغولف هو الغولف 1، وعاد كانت الغولف 2، الغولف 3، الغولف 4 و5 و6 و7 و8. يعني سلسله ناجحه ديال هاد السيارات. بالنسبه لهاد الغولف 1 كيجي فيها 4 بورت وكيجيو فيها 2 بورت. 2 بورت كتكون رخص شويه، و4 بورت تكون زايده شويه في الثمن. حتى هي فيها ليسونس وفيها المازوت. مادام عندك مليون غادي تفكر في ليسونس، شي وحيده شويه على قد الحال، كاين فيها شويه ما يتصلح. والثمن ديالهم كيتراوح ما بين 10,000 درهم حتى ل 15,000 درهم بالنسبه لليسونس. الا قلبتي مزيان غادي تلقى شي وحده بديك مليون، مليون و 40,000 ريال نقيه، بياس ديالها موجود والله يسخر. دابا ندوزو ليركات. هاد ليركات الخوت غادي نتلقاوها باقل من 10,000 درهم. كاينه ليركات صندوق، وكاين ليركات اللي فيها البلايص اللور والقدام 4 ديال البيبان. الاثمنه ديال هاد السيارات كيتراوح ما بين 7,000 درهم، 6,000 درهم حتى ل 10,000 درهم. ولا كانت شي وحده نقيه غادي تلقاها بديك 12,000 درهم. موديلات ديال الثمانينات، سياره قديمه من صنع الرونو كات، الشركه الرائده الفرنسيه. بالنسبه لخوت الوريقات فيها صغار، 6 ديال الخيل، وكتخلص في الضريبه 350 درهم. بياس ديالها موجود ورخيص، ساهله في الريباراسيون، والاثمنه ديالها معقوله. لكن بزاف ديال الناس ما كيحملوش الشكل ديالها، وكذلك الديكور ديالها ديمودا. يعني هذه الا بغى شي واحد كيعشق الليركات وصافي. اما السياره الاخيره اللي معنا هي الرونو 11. هاد السياره حتى هي كيسولوا عليها الناس بزاف لان الثمن ديالها ناقص، بياس ديالها تا هو موجود ورخيص، وسياره فاميليال عائليه، وكيكون الثمن ديالها رخيص. الموديلات اللي تقدروا تشريو بمليون، موديلات ديال الثمانينات. حتى هي فيها 6 ديال الخيل، وغادي نتلقاو حتى 8 ديال الخيل. اغلبيه فيها 8 ديال الخيل، وكتخلص في الضريبه 650 درهم. بالنسبه للاثمنه تقدر تلقاها 12,000 درهم حتى 13,000 درهم شي وحيده نقيه. اما هذه اللي دازت في الصوره قبل كانت ب 13,000 درهم، وهذه ب 10,000 درهم. دازوا عندنا في القناه راه فايت حطيتهم. وحتى هاد الحمراء هادي دازت ب 13,000 درهم، حتى هي راه كانت محطوطه عندي في القناه. وفي الاخير اخوتي، الى عجبتكم هاد السلسله ديال الى عندك مليون اشنو تقدر تشري لك من نوع ديال السيارات، خلي لي لايك كومونتير، وكتب لي لتحت السلسله الجايه اشنو بغيتيني نتحدث، اش من ثمن نتحدثوا عليه اللي غادي يجيب لك اش من نوع من السيارات. شكرا لكم، الى اللقاء.